انا لوحدي طول الوقت. يعني انا عندي صحاب بس طول الوقت بحس نفسي ان انا برضو لوحدي، لان انا مريت بازمات صحيه كتير وعملت عمليات خطر جدا جدا، وفي منهم عمليه انا كنت هموت فيها. انا ما لقيتش حد سال عليا. معقولة؟ والله العظيم ما حدش جالي المستشفى. انا كنت اول ما بسمع ان حد تعبان بروح له على طول، مش في مستشفى. ما بطلش سؤال، انا من النوع اللي بزن على اصحابي كمان. انت لو عندك فرح بتلاقي كل الناس بتجري، بس ده تعب. يعني انا كان ممكن اموت عادي جدا، مفيش اي مشكله، ده حقيقي. ده درس قاسي. وممكن ما الاقيش حد يروح العزاء الام، عشان بس تبقي فاهمه. الازمات اللي جت ورا بعض وما لقيتش حد جنبي دي قوتني جدا. قلت في 60 داهيه اي حد، اقعد لوحدي، ايه المشكله؟ انا هبسط نفسي بنفسي، مش بكتر الناس على فكره. ده ممكن يكون معايا شخص واحد او واحده بس بمليون اي حد من اللي حواليا دول، لان كلهم كدابين، كلهم. وانس انت بتقعي تلاقيش حد جنبك، بس طول ما انت قويه تلاقيهم كلهم حواليكي وتحت رجليكي كمان. عشان كده انا بقيت حد تاني، ده حقيقي. في ناس تقولي انت اتغيرتي، اتغيرت، وهم للبركه فيهم، هم اللي غيروني. انا ما كنتش احب ان اوصل لكده، لان ده مش طبيعي، بس مش عايزه اتعامل زيهم. انا ما كنتش حابه اتعامل زيهم، عشان مش كده، انا ما اتربيتش على كده. انا عايزه اقول لك انه انا متربيه على اصول معينه، ان احنا طول الوقت نقف جنب الناس، ما تقابليش الاساءه بالاساءه. ده من وانا صغيره متعلماه، من وانا في المدرسه اتعودت على حاجات كده من وانا صغيره، فكبرت عليها، فاهماني؟ فعمري ما فكرت ابدا ان انا ما اسمع حد تعبان ما اروحلوش، او حد بيموت منهم ما اروحش اعزي.